شوكليت شيب نوتيلا كوكي باي، فطيرة الكوكيز او كيك الكوكيز، حاجة كده لمدمنين الشوكولاتة واللي على طول واقعين في غرامها. مفيش احلى من الحلو ده، مليان كده شوكولاتة من بره ومن جوه، طعمها بيدوب في البق دوبان، وباسهل طريقة حتى المبتدئين هيعرفوا يعملوه، لان احنا هنعمله كله على ايدينا من غير اي ماكينة. هنجيب 200 جرام من الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، وبما ان الجو برد انا سبتها كتير قوي بره التلاجة وفضلت برده جامدة كده. هدخلها الميكرويف لمدة 45 ثانية بس، انا عايزاها لينة مش سايحة. لو احنا في الصيف هنستغنى عن خطوة الميكرويف دي خالص. هحطها واحط عليها 150 جرام من السكر، ممكن تقللوا السكر لحد ما يبقى 100 جرام بس، هيبقى احلى واحلى لان كمية الشوكولاتة هنا كتير. بدوب السكر مع الزبدة بالطريقة دي. وهنا في الوصفة دي لازم استخدم سكر بني، انا استخدمت سكر ابيض فكان لازم اضيف معاه عسل اسود، فانا هضيفه دلوقتي عشان انا نسيت احطه. حطيت معلقتين الا ربع من العسل الاسود وهقلب، واول ما اقلب هتلاحظوا ان الخليط لونه اتحول للون البني الغامق، واكننا استخدمنا سكر بني بالظبط. بفضل اقلب لحد ما السكر يدوب، واول ما تبقى بالقوام ده بحط بيضه وصفار بيضه ومعلقه كبيره من الفانيليا السايله، ممكن نحط فانيليا باودر عادي، وبقلبهم كلهم كده مع بعض كويس جدا لحد ما الخليط يتجانس ويبقى بالشكل ده. وبعدين بقى بحط المواد الجافه بس هنخلهم الاول. هحط 3 كوبايات من الدقيق متعدد الاغراض، والاحسن يكون مخصص للبسكوت، ومعلقه صغيره من البيكنج صودا، ومعلقه صغيره من البيكنج باودر، واوعوا تنسوا رشه الملح. انخلوهم كويس جدا، والخطوه دي مهمه. وبالسباتولا بتاعتنا برضو هنحاول ندمج المواد الجافه مع المواد السائله لحد ما يختفي الدقيق الى حد ما، واول ما يوصل للشكل ده كده بستغني عن السباتولا خالص وبستخدم ايدي في لم العجينه. انا مش هعجن خالص، انا بلم العجينه بس، انا مش عايزه افعل الجلوتين وتنشف مننا. بصوا العجينه ناعمه ازاي. واول ما تبقى بالشكل ده بحط الشوكليت شيبس اللي هي رقائق الشوكولاته وبخلطهم كويس وبرده مش بعجن. وبعد كده بقسم العجينه لتلت وتلتين، القسم الكبير بفرده من تحت والقسم الصغير بفرده من فوق. بجيب بقى قالب وده كان مقاسه 26 ومش بدهنه ولا بحط عليه ورقه من الزبده ولا اي حاجه، بفرد قطعه العجين الكبيره من تحت كويس جدا بالتساوي. واول ما تتفرد كلها بعمل كده من الاطراف جدار عالي شويه عن مستوى العجينه، وده بتحمي الشوكولاته من انها تسيح وتخرج بره العجينه في الفرن وتتحرق مني وتبقى بالشكل ده. بحط بقى في النص اي نوع شوكولاته سبريد انتوا بتحبوها، واهم حاجه وان احنا بنفردها نخرجهاش كده لبره الاطراف العجينه. انا حطيت كده حوالي 4 معالق من الشوكولاته وبفردها كويس جدا. وبعد كده بجيب ورقه زبده وبجيب قطعه العجين الصغيره اللي فاضله وبفردها طبقه رفيعه متساويه، وممكن نقيس الصينيه عليها من فوق كده عشان نتاكد انها مقاس القالب. بناخد بقى ورقه الزبده ونحاول نشغل مهاراتنا في قلب العجين بالظبط، نظبط ايدينا والحمد لله جت معايا مظبوطه. بحاول اظبطها في حته بقى كده مش متغطيه، باخدها من الناحيه التانيه المليانه واظبطها بيها واحاول اساوي سطح الكوكيز كلها. واول ما تبقى بالشكل ده بدخلها التلاجة تتماسك شويه لمده نص ساعه، وفي الوقت ده بشغل الفرن على درجه حراره 180 يسخن. طلعوها بقى من التلاجة وحطوا لها من فوق الوش شويه من الشوكليت شيبس سواء دارك او بلبن، وزينوها بالطريقه اللي انتوا تحبوها. انا زينتها بالشكل ده. ندخلها بقى على فرن مسبق التسخين على درجة حرارة 180، الرف اللي في النص لمدة 35 دقيقة. هتطلع بالجمال ده. خلوها تهدى خالص قبل ما تفتحوا عليها، وشوفولي بقى الجمال والفخامة والشياكة والطعامة، مش قادرة اقول لكم على جمالها. قطعوا بقى قطعة منها وتفاجئوا بالشكل اللي يخطف القلب ده، رهيبة. انا طبعا مش قادرة اوصف لكم ريحتها وهي بتتخبز كانت عاملة ازاي، وطبعا شكلها زي ما انتوا شايفين خطيرة كده، شوكولاتة سايحة من جوه وشوكولاتة من بره، وطعم الكوكيز نفسه دايب ورهيب. طبعا احنا ممكن ناكلها كده، بس انا بقى حبيت اتفزلك وادخلها الميكرويف تسخن والشوكولاتة تسيح واقدمها مع بولة ايس كريم. هي في كل الحالات بتدوب في البق دوبان، بس انا في رأيي هي مش محتاجة ايس كريم خالص، هي محتاجة فنجان قهوة عربي او فنجان قهوة بدون سكر، واستمتعوا باحلى واطعم كوكيز هتدوقوه بالشوكولاتة. رهيب، جربوه وبألف هنا.